قصيدة كتبتها على لسان والد الشهيد، أقول فيها: فقد وآلام ووحشة داري، فقد وآلام ووحشة داري، ماذا بربك يا علي أداري؟ كل الجهات هنا عليك تشوق، شوق السفين لنغمة البحار. عد لحظة قل لي وداعا ثم غب، عل الوداع يعود يطفئ ناري. ما كنت قد واريت بسمتك الثرى، أنت الذي لهناي كنت تواري. ما قلت أنك للبعيد مسافر حتى أجهز للأسى تزفاري. قد كنت سورا حول قلعة حبنا، واليوم قلعتنا بلا أسوار. قد كنت سورا حول قلعة حبنا، واليوم قلعتنا بلا أسوار. قررت لا أنساك، موتك قرروا شتان بين قرارهم وقراري. يا أعذب البسمات، بورك مبسم تحتار فيه عذوبة الأنهار. هذه جراحك، ملء جسمك لونت، أم تلك باقات من الأزهار؟ هذه دماؤك أم دوات قريحة كانت تجود بأجزل الأشعار؟ من رحم سترة قد ولدت سفينة شقت عباب الذل بالإصرار. انفض مماتك وانتفض، فلكلنا نحتاج عزمك عند كل مسار. يا فكرة الإصرار، نزفك لم يزل يجري الخلود بأعذب الأفكار. هندست جسرا للحياة وسكة، وتكلفت أشلاك بالأعمار. لا، ما نزفت لكي تموت، لا ما نزفت لكي تموت، وإنما ليكون نزفك شعلة الأحرار. متبسم في الموت، أي شهادة تلك التي فيها اصطفاك الباري؟ سأصوغ من عينيك ألف حكاية قبل المنام أقصها لصغاري. أروي حكاية فارس ومهندس سيعود يبني النصب في الدوار. يا عاشق الزهراء، يا عاشق الزهراء، نهر جراحنا في الأصل من جرح البتولة جاري. أسرى
وفاطمة تذيب قيودنا جرحا، وفاطم في الجراح تداري، غرباء كالزهراء في أوطاننا، والقوم ما تركوا هجوم الدار، شهداء قدمنا الفداء لأرضنا بنزيف كوكبة من الأقمار، هدموا مساجدنا أباحوا عرضنا سجنوا حرائرنا، فيا للعار، لكننا رغم الظلامة لم نهن، فبنا البتولة نفحة الإصرار، متدثرون بصبر بنت محمد، متدثرون بصبر بنت محمد، أعظم بمن في الصبر خير دثار، مهما أطال الليل فرض ظلامه ستعود شمس الصبح بالأنوار، مهما أطال الليل فرض ظلامه ستعود شمس الصبح بالأنوار.